اخ اخ يا ام حيدر، الله يرحمك برحمته الواسعة. اي والله يا اخوي يا ثجيل، خطيه ابو حيدر. تدري ايش كثر هسه؟ حسبنا الحساب من الساعة ايش كثر؟ ايش قد؟ خويا 10 ملايين ونص. وزين انت قمت تجيب وتذبح. بيضت وجهك لو لا؟ هوش بيضت وش بيضت، سوت وجوهنا. تعال لي، يعني هسه هو رجال خاننا على عينه وعلى راسي، بس احنا من عشيره وهو من عشيره. زين حتى يعني شنطي. زين هو متقاعد وبطاقته محجوزة، وتعال لي الله يساعد قلبه. هسه احنا ذن اليومين ثلاثة بايتين يمه ورادين عليه الوحشة، باكر عقبه نروح وكل شيء ما عنده هو. تدري شو اتمنى؟ ايش تتمنى؟ اتمنى يا اخوي اصير مسؤول. بويا وانا اخو المسؤول الا العب جولة. يا اخوي يا اخوي الا طلع هذا الضيم، هذا الزنجار كله اشيل شيء هذا الفقر، وندفع ديون خاننا، وندفع ديون خاننا. هو انا على موت هاي ديون خاننا، شنو هالمقروت هذا اللي ورطته؟ حتى قمت تجيب مجمد وتخليه ويا شو اسمه. انا ورطته؟ كان انت اللي ورطته. يلا فوق ما بيض وياكم يا اخوي، يا بيض وجوهنا، سوت وجوهنا. نام نام انطمر، دوختنا دوختنا، شو دروه انطمر انطمر. يا ابوي الله بالخير. الله بالخير. الله بالخير والعافية. شلونهم؟ الحمد لله بخير. ايش ما هالويوه الله يستر، شو مقلوبة؟ والله المعاملات وين صارت؟ الحفظ والصون. ندري بيها بالحفظ والصون، غير تمشونها لو مغلسين. ان شاء الله احنا نمشيها، بس هسه احنا ننتظر موازنه من يقرونها نمشيكم بخير والدلل. الله كريم، هم ننتظر بخدمتكم احنا. بس عمي عفوكم من هاي الموازنة، فلوسنا اللي اعطيناكم اياها وين راحت؟ شو غير راح نعينكم؟ هم موازنه؟ اي شلون غير يقرونها لك يصرفون لك راتب. هم الله كريم. الله كريم. خويا هذا الحكي ما يفيد، ما يوكل خبز. يجي اخوك المسؤول وزين راسك يمه، انت وخالك هذا. الله يستر عندك. شنو؟ لا لا تضحكون علينا، ابن اختي مطلع 10 اوراق ومتانيكم كل شيء ماكو، صار له 5 سنوات قاعد. هسه يجي المسؤول انا اعلمكم. عمي استر علينا، شنو تقول لاخوي؟ عمي فلوسك يمي، ايش فيك انت؟ لا ما لا لا ازين راس اليوم ازين راسك. بعد روح عوفوا لي ولا بعد شناوي. لا شنو العطور؟ عوف العطور لا تلوق، ميل ميل. هسه يجي اخوك زين راسك. عم هسه وخالك هذا ساكت سكته. لا بس تاخذوا من فلوس مال العالم. قبضنا هواية، قبضنا انت وابن اختك. السلام عليكم. وعليكم السلام. هلا استاذ. اهلا دكتور. حياك الله. هلا خالي. هلا استاذ. اهلا وسهلا استاذ. مرحبا. حياكم الله يا مرحبا. اهلا وسهلا. استريح. الله بالخير. الله بالخير. الله بالخير. الله بالخير. يا اهلا وسهلا حياكم الله. شلونك دكتور؟ حياك الله استاذ. شلونك استاذ حيدر؟ الحمد لله الله يسلمك استاذ. انتم الولد؟ نعم استاذ، شغلات بسيطة ان شاء الله انت تخلصها لهم. الله يخليك. يا اهلا وسهلا بكم حياكم الله. بيك اكثر استاذ. الله يخليك دكتور. شنو المطلوب من عندي؟ بكم خير والدليلو، ان شاء الله ما يكون خاطركم الا طيب. مشكور استاذ. استاذ احب اقول لك شيء. انتم وصلتوا بالانتخابات وواعدتوا الناس الفقراء، بس من وصلتوا التهيتوا برواحتكم. ليش؟ وشنو السبب؟ سؤال وجيه وبك خير وتدلل، اجاوبك عليه. الاخ تفضل، شنو سؤالك؟ استاذ انا قصاب. يا اهلا وسهلا. وعندي ولد. اي اريد تعينهم. واحنا كل شيء ما حصلنا من عندكم. الله كريم. الله كريم، خير يصير ان شاء الله. الله كريم. بك خير وتدلل. والله دكتور. تفضل دكتور. حياك الله. شنو مشكلتك دكتور؟ والله استاذ على مود الكتاب مال المستشفى الاهلي فتحه، شو ماكو؟ صار له سنتين وماكو. ماكو لا خبر لا توقيع لا شيء. يعني الله كريم، الله اي كريم. والله استاذ. انا هم عندي حكي وياكم اريد احكي. نعم. اقدر احكي؟ تفضل استاذ. ما انه انت مدرس وانت قصاب وانت دكتور، مع جل احتراماتي لكل مدرسين اخوان، البعض من كل المجتمع. يعني مثلا انت كمدرس تداوم بالاهليه، داوم بالاهليه طبعا. وحكومي. زين، يمتى يصير الوضع زين؟ يمتى ما اشوف انك تداوم بالحكومي وتوصل المعلومة مثل الاهلي، هاي الوضع يصير زين. وانت اخوي القصاب يمتى ما اشوف انك انت والبقال واهل السوق تتعاملون ويا الفقير مثل الغني، يعني البلد ترجع عافيته، مو تعطي الغني اللحمة الزينة وهاي تضمها العظمة المن للفقير. صدقوني. وانت خويا الدكتور، الدكتور عندك اعتقد صيدلتين ما ثلاثة، تمام. كشفيتك 25. اي استاذ. والمراجعين يوميا الله يرزقك اكثر من 100 مراجع، 150. نعم استاذ. وانت تقول ماكو. يمتى ما يصير عندك حاله انسانيه وتعامل مجتمع، يعني بدل ما تاخذ 25 اخذ 20. انا من اجيت انت ابن المجتمع، يمكن انتم باقين تقاعدكم يمكن ايش قد تبقون؟ تبقون 30 سنة، انت كمدرس وانت كدكتور طول العمر الك. انا الي 4 سنوات، انا واحد من عندكم، طلعت من عندكم، انا طلعت من عندكم، طلعت ورا ال4 سنوات وين اروح؟ لو انتم تشتغلون عدل، انا طلعت عدل. اكثريتكم كاتبين بمحلاتكم وببيوتكم هاي العبارات، اخافا ممن لا يخاف الله، مخافة الله رأس الحكمة، احمل اخاك على 70 محمل. يا اخوان مو هيك، تعاملوا زين ويا العالم. انا اجيت من عندكم، انا بالمجتمع. استاذ سوالفك حلوة وفلوسنا العشي ورقة والعشاء اوراق، ماخذ ثجيل وخاوك. يا فلوس؟ فلوسنا اللي ماخذهن ثجيل وخاوك، عشي ورقة وعشاء اوراق. شلون؟ تعال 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 تعال، ارجع ارجع، تجي ارجع خالي، ارجع خالي، ارجع اقعدوا. ماخذين من عندك 20 ورقة و10 اوراق. اي استاذ. ليش جيت تجي؟ ماخذ 20 ورقة و10 اوراق من الناس. اني؟ اي. مو شاني. منو شا؟ خالي. خال ليش هيجي؟ ليش ماخذ 20 ورقة و10 اوراق من هاي الناس يقول تجيل؟ ياهو انت والاخ ثجيل. ليش خالي؟ ليش هيجي؟ ليش هيجي يا اخوي يا ثجيل؟ مع الاسف عليك والله يا خالي، هاي سويتوها بيد دقه، تاخذون فلوس من العالم. للاسف. يلا قوم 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 قوم. ما علينا لا نايمين. شنو بيش ساعة هسه؟ ها خالي. 9 الصبح هسه، شوف ليش نايمين بعد؟ انا اذبح. ايش تذبح الخاطر الله، ايش تذبح؟ دمرتنا دمر. يلا خالي لم فراشك، لم فراشك لا تجي العالم. يا الله الله يساعدك خال، الله يساعدك. يساعدك يا خالي، يساعدك. هذا كله حلم، ذاك الحلم حلمته. شنو؟ بعدين اسولف لك.